بلا شك دابا حتى انت كطرح واحد السؤال ديال فين هنا ولا علاش محطوطين هاد النحل هنايا في هاد الخلا. الاخوان، هذا ماشي خلا، هذه بلاصة فين كنتجو لكم احسن انواع عسل ديال الشوكيات. كما كتشوفوا راه صورت لكم الشوكيات اللي كيراعي عليهم النحل هنايا. فلذلك تعاونية كروم الفلاحية كتجيب لكم هاد السنة هذه اجود انواع العسل ديال الشوكيات واللي درنا لكم في باقه. مرحبا بكم، اجيو تشوفوا معايا. ودابا غادي نوريكم الباقه ديال المناحل مناش كتكون. عندنا اول حاجة كيلو عسل ديال الدغموس، زائد كيلو عسل ديال الزعتر، زائد كيلو عسل ديال الشوك اللي المصدر ديالو كما كتشوفوا معنا من هاد المناحل هادو. وكيجي معنا كيلو ديال الاملو باللوز واركان محلي بالعسل اللي مطحون بالطريقة اللي تقليدية. وبطبيعة الحال لا خديتو هاد الخير هذا راه كنزيدو معاهم 4 ديال الهدايا. عندنا الصابونه ديال اركان، زائد نص كيلو ديال املو ديال الكاوكاو، زائد حريره بلديه، زائد كوكتيل ديال الشهده. وهذا الخير هذا كامل راه كيبقى لكم غير ب 599 درهم وشامل التكاليف الطلبة بالدار. كما قلت لكم حنا راه منتجين ماشي وسطاء اللي كنقدو نبيعوا بالثمن اللي كيناسبنا حنايا وكيناسب الزبناء ديالنا الكرام. وهذا الخير كامل راه بطبيعة الحال مرخص من عند مكتب السلامة الغذائية. وللطلبه الاخوان راه عندنا موقع واحد رسمي اللي كتشوفوا معنا ولا الرقم اللي كيظهر لكم. ونتلاقاو في منحل جديد ان شاء الله، ومرحبا بكم كاملين.